السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات فورميني بالدارجة. ومع الفيديو اللي كيبريزونتي لي بيرسوناج ديال اونتيغون، القصة الثانية في المقرر ديال السيزيام في المغرب. بلا ما نوصيكم اللي كان اول مرة كيدخل يشوف فيديوهات ديالنا فمرحبا به، ما ينساش يشترك ويفعل الاشعارات باش يوصلوا كل جديد كيهم النيفو ديالو. وندوزو لتقديم لي بيرسوناج. أول personnage هي Antigone, fille d'Oedipe et de Jocaste, sœur de Polynice, d'Étéocle et d'Ismène. فأنتيغون هي البطلة ديالنا وهي بنت أوديب وجوكاست اللي عندهم قصة طويلة. المهم الأساس هو أن باها مزوج مو كان قتل باه. يمكن نرجعوا لهاد القصة يعني في الديغولمون ديال أنتيغون. وفي نفس الوقت هي اختو ديال بولينيس تيوكل، جوج خوتها اولاد واختها البنت اسمان. C'est une héroïne tragique et sera condamnée à mort par son oncle Créon pour avoir désobéi à son ordre. فهي البطلة ديال لا تراجيدي ديالنا، ديال هاد لا بيس تياترال تراجيديك. ففي الاخر عاد يحكم عليها لو غوا اللي هو خالها بالإعدام بحكم أنها خالفت الأوامر ديالو. Mais c'est à travers cette situation tragique qu'elle trouve la liberté. ولكن يعني هاد الوضعية هي اللي عطاتها، يعني هاد الوضعية أنها تموت واللي كانت هي مشالة برجلها هي اللي عطاتها واحد الحرية كلكو باغ، لأنها تحررت من هاد الحياة كانت كتشوفها ضيقة. فهي بالنسبة لي الموت بور ان كوز هي أحسن ليبرتي. Créon, père d'Aimon et oncle maternel d'Antigone. Il est le frère de Jocaste. فكريون اللي هو الملك هو باه دايمون اللي خطيب ديال أنتيغون، وفي نفس الوقت هو خالد أنتيغون يعني خمها جوكاست. C'est le roi de Thèbes. Il représente le pouvoir en tant que chef d'État. فكريون هو الملك ديال تيب اللي كتدوز فيها القصه ديالنا أنتيغون، هو اللي كيمثل يعني السلطه العليا في الدوله اللي هو الرئيس ديالها. Mais il n'a pas le goût pour le pouvoir. Il n'agit que par devoir. À la fin de la pièce, il se retrouve seul dans un palais vide. فكريون هو دفع يعني الرئاسه ودفع للسلطه دفعا، لان لقى راسو ما كاينش شكون اللي ياخذ لو بوفوار فداه، فهو ما كيتصرف الا عن طريق الواجب. ما عندوش ديك لو غو دو بوفوار، يعني ماشي واحد كيعجبو السلطه وكيعجبو يكون رئيس وزعيم انسي دو سويت. ففي الاخر ديال لا بيس تياترال ديالنا لقى راسو بوحدو فان كونت في واحد القصر خاوي. Aimon, fiancé d'Antigone, est fils de Créon et d'Eurydice. فايمون هو الخطيب d'Antigone، هو ولد الملك اي ولي العهد، وامه هي أوريديس. Personnage effacé, il acquiert de l'importance en acceptant de mourir avec sa bien-aimée. فهو واحد الشخصيه يعني نقولوا ممسوحه بهذا المصطلح، يعني ما كيبانش كاريمون، ما عندوش واحد كما كنقولوا الوزن في بياس مع تولي عنده أهمية حتى يقرر أنه يموت مع خطيبته اللي هي أنتيغون. Ismène, fille d'Oedipe et de Jocaste, sœur d'Antigone de Polynice et d'Étéocle. فإسمان هي أخت أنتيغون وفي نفس الوقت هي بيان سور البنت أوديب وجوكاست. Grande, blonde et élégante, il a goût prononcé pour le bonheur et la vie. فإسمان يعني عكس أنتيغون واحد مزيونة كلاس، يعني إليغونت، وعنده واحد كتعجبها الحياة والمرح، يعني عنده واحد لو غو pour le bonheur et la vie extraordinaire, contrairement à Antigone les plutôt renfermée et pas si belle que Ismène. Elle tente au début de convaincre sa sœur Antigone de ne pas transgresser la loi de Créon. ففي الاولى تحاول تقنع اختها ان ما تتجاوزش وما تخرقش القوانين ديال الملك اللي هو خالهم كريون. Mais devant le refus de cette dernière, Ismène décide de partager le sceau tragique de la révoltée
Antigone rejette sa solidarité. فهي من بعد المحاولات الإلحاح ديالها رفضت أنتيغون وان فان كونت فكرت مزيان إسمان وقالت حتى أنا عن صافي عن ناخذ لو سو تراجيك يعني انا غنمشي معاك في هذا المسار يعني اللي كتشوفوا هو تراجيدي بينما اونتيغون في الاخر يعني بحال قالت لها الاخر عاد نو الى ريفوزي قالت لها ما بغيتكش تكوني سوليدير معايا ما تتعاطفيش معايا بهذا المصطلح. Eurydice, mère d'Aimant et épouse de Créon, femme effacée et ne fait que tricoter tout au long de la pièce. فأوريديس شخصية بحال نقولوا مكمله هي مرات كريون اللي هو الملك ومود ايمون ما عندها حتى شي دور تقريبا يعني ما كنشوفوها كتسركل ديسي دايوغ في لا بيس ما كاينش واحد لو بوا ديالها في الاحداث. Cette activité met en relief son insignifiance et l'absurdité de sa vie. فكيلكو باغ هاد ليناكتيفيتي ما نقولوش لاكتيفيتي ديالها في لا بيس كتبين على ان حتى لا في ديالها سيتي ابسورد اي انسينيفيونت يعني بارابور للكاتب اللي كتب بيان سور لا بيس. La nourrice, appelée affectueusement Nounou par Antigone, elle est chargée par l'éducation de cette fille. فلا nourrice هي المربيه ديال البنات notamment Antigone اللي كتبغيها بزاف وكتعيط لها نونو. Elle fait preuve d'un grand dévouement pour élever Antigone et sa sœur Ismène. فعندها واحد يعني كتربيهم من قلبها اون ديغي سي في عندها واحد يعني واحد لو ديفومون اكستراوردينير انها تربيهم ومربيه عليهم الكبده بهذا المصطلح. نايف et bonne, son monde est simple. فهي ساذجة quelque part وإنسانة طيبة وعندها حياة بسيطة جدا يعني كتنظر الأمور بواحد البساطة. Les gardes, ce sont les soldats de Créon. Ils arrêteront Antigone. فلي gardes هما اللي غيوقفوا أنتيغون وغيشدوها وهي كدير الزبلة ديالها. وهما اللي بيان سور جنود ديال Créon. Leurs propos et leur apparence dénote la vulgarité, l'obséquiosité et la servitude. فالهضره ديالهم والديسكور ديالهم وحتى المنظر ديالهم كيبين يعني انهم من عامه الناس بحال هذا المصطلح يعني حتى الكلام ديال العامه ماشي شي حاجه راقيه بارابور للشخصيات وفي نفس الوقت واحد التدلل واحد يعني الخضوع extraordinaire. Leurs actions mettent en exergue leur étroitesse d'esprit. حتى الافعال ديالهم والتصرفات ديالهم توحي بانهم اون بليس انهم متدللين وخاضعين واحد الدرجه لا تطاق انهم اصلا عندهم واحد محدوديه التفكير يعني كيفكروا جوست واحد ليميت فين على مد البصر. Le messager, il annoncera la mort d'Aimant et la suicide d'Eurydice. فالو ميساجي هو اللي غيجي انونسي في الاخر الموت ديال ايمون والانتحار ديال مو. Le prologue, il présentera au début de la pièce les personnages. Il annonce l'avenir des personnages. فالو prologue هو اللي يجي في الاول ويبريزونتي لنا كل بيرسوناج على حده ويقول لنا ميم شنو كيتسنى كل بيرسوناج في هاد لا بيس. Le chœur, il interviendra pour parler de la tragédie. Il est le porte-parole du dramaturge. فكيلكو باغ هو مره يبدا يدخل يهضرنا على لا تراجيدي وهاد المأساة اللي كتعرفها الاحداث في لا بيس فهو بحال ناطق باسم الكاتب ولا لو دراماتورج. Le chœur prédit la destinée des personnages, prodigue les conseils à Créon et le met en garde contre les conséquences de certains agissements. فمره كيدخل وكيهضر على يعني المسار ولا المستقبل بلوتو المصير ديال بعض لي بيرسوناج ديالنا ولا الشخصيات وكيعطي بارفوا دي كونساي ولا نصائح للملك ولا كينبهوا العواقب بعض يعني الافعال. كنتمنى هذا التقديم البسيط لي بيرسوناج يكون وفى المطلوب منه وعرفتوا كل بيرسوناج عاد تجي معنا في يعني في القصه مستقبلا.
ما تنساوش تدعمونا ايتها حاجه قديتوا عليها، سواء بلايك سواء بارطاج سواء بفلوس الا كنتو قادين. راه درنا الباج ديالنا في منصه باتريون، فيعني بدراهم قليله تقدروا تدعموا هاد طوروا هذا المشروع الواعد اللي هو منكم وليكم اون فان كونت. الى اللقاء، كنعطيكم موعد ان شاء الله في الفيديوهات القادمه. ما تنساوش لايك وبارطاجي وعطيونا كومونتير، قولوا لنا شنو عجبكم وشنو ما عجبكمش. الا كنتوا اول مره ما تنساوش تشاركوا وتفعلوا الاشعارات باش يوصلكم كل جديد كي كونسيرن لو نيفو ديالكم. لو وصلكم شي حاجه كي كونسيرن فو كونسيرن با فو ليفيتي وصافي، وسيروا لي بلاي ليست اللي كيهمكم. الله يعاون وما تقلقوش، راه كل شيء غيجي في وقته ان شاء الله. نساليو اونتيغون، نبداو دانيو جو دان كوندالي ونديروا كاع الدروس اللي طلبتونا. الى ربي يسر. ساعه سعيده، الله يعاونكم.